حاول انك تفلتري الاساتذة اللي كتفرج فيهم في يوتيوب. راه ماشي صافي استاذ كيشرح في يوتيوب، راه كاينين بعض الناس ها ما لقاو ما يدار، ما لقاش محتوى، كيمشي كيفهم واحد الحاجة كيجي كيديرها لك نتايا، وكيديروا بزاف ديال الفيديوهات وبزاف ديال المواد وبزاف ديال الحوايج باش يطلعوا الفيديوهات بزاف باش يتخلصوا بزاف. ما تبقاوش. السلام عليكم اصدقاء، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بصحة جيده. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم الجزء الثاني ديال الفيديو ديال احسن القنوات التعليمية اللي كيشرحوا الدروس في اليوتيوب. donc في الفيديو اللي فات درت لكم مواد علميه، maths، physique، sciences. في هذا الفيديو غادي نديروا المواد الادبيه، العربيه، الاجتماعيات والتربية الاسلامية وال français. متفقين معايا؟ في الفيديو اللي فات قلت واحد النداء، قلت لكم الاساتذة اللي غادي نذكرهم في هذا الفيديو هذا، وإلا انتقدتكم في شي حاجة تقبلوا النقد وما تاخذوش حساسيه. جميع الاساتذة صيفطوا لي ميساجات privé، ولينا كندويو بسبب داك الفيديو، وليت كندوي مع بزاف ديال الاساتذه. ولكن واحد القناة بدات كتكومونطي في اليوتيوب، في القناة ديالي، بدات كتكومونطي وبدات كدير السم في الكومونتيرات. ساعة راه الجيش الغزواني هجم في ال commentaire وتمسح، مسحات ال commentaire، يعني ما قدراتش انها تجاوب الناس بزاف وهي تمسح ال commentaire. المهم ماشي هذا هو موضوعنا اليوم. ان شاء الله جبت لكم النقعه ديال القنوات، قنوات واعرين تبارك الله. انا عمرني تبعت اجتماعيات، تربيه اسلاميه، عربية في اليوتيوب، بحكم اني قريت في التاسعة وداك الشيء كنت كنتفرج في يوتيوب كثاري، ولكن ما كنتش عربية واجتماعية وتربيه اسلاميه، كنت كنصعب، ما كاينينش هاد القنوات، صعب ما كاينش هاد المحتوى ديال انه استاذ يشرح لي التربية الاسلامية في يوتيوب. ما كنت كنقول ما كايناش هاد العيبان. ولكن حطيت لكم sondage في انستغرام، الا ما كنتش عارف انستغرام ديالي ها هو، قلت لكم قولوا لي الاساتذة اللي كتبعوا معاهم في التربية الاسلامية والاجتماعية والعربيه. اول استاذ غندوي عليه هو استاذ prof تاعكي محمد. تاعكي محمد كيشرح تربيه اسلاميه. donc كيف ما كتشوفوا القناه، دخلت القناة ديالو ماشي دابا، قبيلة دخلت القناة وشفت تبارك الله فيديوهات زوينين، طريقه باش كيشرح، استاذ ديال التربية الاسلامية قدامك كيشرح لك التربية الاسلاميه، عرفتي راه مريح كتفرج بحال هكا. استاذ ديال التربية الاسلامية تبارك الله باللباس ديال الفوقية، وواقف بلحيه وواقف كيشرح، صراحة شي حاجة اللي زوينة والله. donc دخلت تفرجت في فيديوهات ديالو، الصراحة داكشي منظم، دروس واعرين، دروس محطوطين زوينين. donc كنصحكم به. حط دروس ديال الدروس ديال الثالثة اعدادي، ثالثة اعدادي، اولى بكالوريا، ثانية بكالوريا، حط حتى ديال الجذع مشترك، واخا الجذع مشترك حط لي واقيلا غير شي اربعة الفيديوهات مع خمسة الفيديوهات. donc الا كنتو تلاميذ ديال الجذع مشترك غتدخلوا عندو les commentaires كتحفزوه باش انه يحط لكم دروس ديال الجذع مشترك او لا اي مستوى كنتي باغي. المهم استاذ تبارك الله كيشرح مزيان. donc القناة رقم 1 ديال مادة التربية الاسلامية prof محمد تاعكي. دابا غادي ندوزو ال prof رقم 2، استاذ، المهم قناة سميت، انا تبان لكم القناة هنايا، قناة اللغة العربية عبد الرحمن عزوزوط، استاذ ديال اللغة العربيه، حتى هي اللي تذكرات ليا بزاف. donc قناة كتشرح حتى هي الاولى بكالوريا، الثانية بكالوريا، الثالثة اعدادي. donc دروس زوينين منظمين محطوطين بخير. donc حتى العربية حتى هي، العربية راه خصك تفهم surtout في اللغه، مثلا اسلوب النداء، اسلوب كذا، اسلوب المفعول به، كنت تحط فيها. اللغة العربية راه صعيبة بزاف، خاصها الفهم. اللغة العربية اللي كتجيني خاصها الفهم ديال بصح، خصك تتبع فيها، ماشي تقول حكا اللغة العربية مادة علم، مادة ادبيه، صافي احفظ. لا، اللغة العربية كتبغي الفهم ديال بصح. donc ثاني قناة كيف ما قلت لكم هي القناة ديال عبد الرحمن عزوزوط، ها هي غتبان لكم هنايا، قناة زوينة تبارك الله. ندوزو القناة رقم 3. Donc دابا درت لكم التربية الاسلاميه، اللغة العربيه، دابا غنمشيو نشوفوا الاجتماعيات، نشوفوا شكون اللي كيشرح الاجتماعيات. الاجتماعيات اسيدي كاين سفيان جو، قناة سميتها سفيان جو، هي اللي تذكرات ليا بزاف في انستغرام. وكاينه حتى قناة التفوق. donc كاينين شي قنوات هما غيطلعوا لكم هنايا، قنوات زوينين كيشرحوا بقصص وبكذا وبزاف ديال الحوايج وزوين، قنوات زوينين، سفيان جو وقناة التفوق. donc تحية لكم الاساتذة كاملين ذكرتهم، تحية لكم من هذا المنبر. ندوزو، donc دابا درت لكم، فكروني، التربية الاسلاميه، اللغة العربية والاجتماعيات. نديرو دابا ال français، شوفوا شكون اللي كيشرح ال français. ال français prof معاد. donc كاين واحد ال prof سميتو معاد، بزاف كتبوها ليا تحت. القناة هي prof معاد اللي غطلع لكم هنايا، كيشرح الثالثه، كيشرح دروس ديال الثالثة اعدادي فرنسية وجذع مشترك، كلشي كيشرح. ولا لقيتي المستوى ديالك ما كيشرحوش، دخل الكومونتيرات. قولي استاذ شرح لي كذا كذا، وتجمعوا بزاف وصيفطوا. يعني الا كان كيعجبكم واحد الاستاذ، مثلا كيعجبكم استاذ سميتو ربيع غزواني، واحد الاستاذ سميتو ربيع غزواني كيعجبكم بزاف، وبغيتي يشرح لك واحد المستوى اللي ما شرحوش هو، مثلا بغيتي يشرح لك الباك، ادخل عنده ال commentaire وبقى تسد عليه في راسو. استاذ هو فاش كيقرا ال commentaire كيبان لي البكالوريا كاينين التلاميذ ديال البكالوريا، يشرح لكم بكالوريا، فهمت؟ اي استاذ ارتاحيتي الاستاذ، استاذ راه من الشرح ديالو، من الطريقة كيفاش كيشرح راه كيبان لكم. المهم كيف ما قلت لكم، prof معاذ هو اللي طلع ليا بزاف بزاف بزاف، donc يطلع لكم القناة ديالو هنا. دابا درت لكم التربية الاسلاميه، اللغة العربيه، الاجتماعيات والفرنسيه. شنو بغيتو اخر؟ l'anglais، ديروا l'anglais، ديروا l'anglais، اللغة الانجليزيه. هذه الصراحة ما سولتكمش عليها، هذه غادي غير نكتبها في يوتيوب، واللي طلعت لي في يوتيوب غادي ندير، ها هي قدامكم، انجليزيه. donc كاين teacher حسن، قناة، أول قناة طلعت لي teacher حسن، طلعت لي English صادق. صافي، هادو ما يطلعوا لي في الأول. donc غادي نعتمدوا على أول قناة اللي هي teacher حسن، اللي طلعت لي فيها دور فيها 68 فيديو غير التاسعة، غير الثالثة إعدادي، يعني راه غيكون شارح جميع الدروس وكل شيء. donc teacher حسن، تحية ليه تا هو من هذا المنبر. donc هادشي اللي كاين. هاد الاساتذة اللي ذكرت انا هنايا ما عندي بهم حتى شي علاقه، حتى الاساتذة اللي ذكرت في الفيديو في الجزء الاول ما عندي بهم حتى شي علاقه، ما كنعرفهم، يعني ماشي قالوا لي استاذ دوي علينا، ما قالوا لي ما بيني وبينهم حتى شي حاجه. التلاميذ ديالي هما اللي صيفطوا لي الاسماء ديالهم ودوزتهم هنايا باش الناس يستافدوا. هذا الفيديو باش تستافدوا الناس اللي تالفين ودايخين وما كيعرفوش يختاروا. الناس اللي ذكية راه كيعرفوا يختاروا، كيدخل كيتفرج في هذا، كيتفرج في هذا، كيتفرج في هذا، كيتفرج في هذا، كيقول هذا كيخربق، هذا كيخربق، هذا كيخربق، هذا اللي غنتبع معاه، وكيمشي معاه مزيان. 19 20 سالينا، متفقين؟ ولكن كاين بعض التلاميذ اللي ما كيعرفش يختار، متفقين؟ كاين اللي كتغلب عليه العاطفه، ولا كيغلب عليه المظهر، والاستاذ كيبدا يضحك وكيبدا يدير لي ولا كيبدا يدير لي المونتاج وكيبدا يدير لي كذا كذا، واو استاذ واعر، متفقين؟ لا، خاصنا استاذ يكون عنده surtout المواد العلميه. انا غندوي على المواد العلمية حيت انا كنفهم في المواد العلميه. المادة العلمية راه عندها اسس ديالها، عندها منهج ديالها كيفاش كتقرر، راه ماشي السلام عليكم. راه واحد النهار اقسم بالله يا عظيم، الناس ديال التلاميذ ديالي كيقراو عندي في عرض اونلاين، واحد النهار قلت لهم شرحوا لي هاد اللعيبه، واحد صيفط لهم واحد العلاقة وقلت لهم انتم ديروا فيديو، كل واحد يدير فيديو نشاط باش هما يتعلموا يشرحوا ويتعلموا يديروا فيديوهات. قلت لهم شرحوا لي هاد اللعيبه، والله حتى ال groupe فيه اكثر من 400 تلميذ، كلشي صيفط ليا كيشرح، وملي كنتفرج فيهم كيشرحوا واعر واعر. تلاميذ كيقراو في التاسعه، كيقراو في ال cinquième، شرحوا لي قواعد واعرين فهمتهم انا وشرحوهم واعرين. يعني هما التلاميذ باقا ما شادين لا بكالوريا ما شادين اجازه، كيعرفوا يشرحوا. يعني راه الشرح راه ساهل، راه ساهل انني نشد واحد القاعدة نمشي نحفظها ونجي ونعرض عليكم، راه ساهله هاد اللعيبة هادي، راه ساهله. راه اللي ما ساهلش هو انك الطريقة كيفاش توصل المعلومة وكيفاش تعطي les astuces وكيفاش تقول لي ها انت ملي طيح في هاد l'astuce ها كيفاش، ملي طيح في هادي ها كيف. راه ساهله انك تشد قاعدة ياك تبقى تفرج فيها في شي فيديو ولا تفرج فيها في شي حاجة وتفهمها وتجي وتشرحها لواحد في يوتيوب. لا صاحبي، راه ما بلان ما حتى شي حاجة. هذا متفق؟ راه كديو ذنوب التلاميذ. راه كنشوف بزاف ديال القنوات اللي غير كيخربقوا، وكاين بعض القنوات كيشرح ال physique، كيشرح ال maths، كيشرح ال sciences، كيشرح français، كيشرح التربية الاسلاميه، كيشرح l'anglais. بوماده الصفرا، خلاها واحد ال commentaire لتحت بوماده الصفرا. donc راه ما يمكنش هادشي. حتى هذا message للتلاميذ، التلاميذ ركزوا معايا نتوما التلاميذ. دابا حاول انك تفلتري الاساتذة اللي كتفرج فيهم في يوتيوب، راه ماشي صافي استاذ كيشرح في يوتيوب، راه كاينين بعض الناس ها ما لقاو ما يدار، ما لقاش محتوى، كيمشي كيفهم واحد الحاجة كيجي كيديرها لك نتايا، وكيديروا بزاف ديال الفيديوهات وبزاف ديال المواد وبزاف ديال الحوايج باش يطلعوا الفيديوهات بزاف باش يتخلصوا بزاف. ما تبقاوش متفقين؟ التلاميذ ديالي والناس اللي واعيين معايا، حيت انا القناة ديالي ديال ربيع غزواني ما كنحطش فيها غير الدروس، كندير حتى التوعية. الناس اللي واعيين معايا وعارفين الحياة كي دايرة وعارفين داكشي راه فاهمين هاد البلانات هاد ديال بنادم باغي يدخل فلوس على ظهرنا والعيبات وكذا وهذا. اما بالنسبة للناس اللي ما فاهمين والو، تابعين العاطفه، صافي واحد الاستاذ قال لهم هذاك الاستاذ خايب ولا كذا، راه بعض الاساتذة خاصك انت تشوف، يعني بغيتي تاخذ النصيحة من عند شي صاحبك، شي تلميذ صاحبك، خذ نصيحة من عند شي تلميذ كيجيب 19 20، متفقين؟ انا هاد الاساتذة هادو خديتهم من عند التلاميذ كيجيبوا 19 20، متفقين؟ الاساتذة اللي درت في الفيديو اللي فات ديال عيسي تي في، دريس.com. هذوك الاساتذة كاملين اللي ذكرت، سمحوا لي الا ما ذكرتش كاع الاساتذه، هادو ما يطيحوا لي في بالي. هذوك الاساتذة انا اللي ذكرت، هذوك اساتذة عطاوهم لي تلاميذ يجيبوا 19 20. يعني واحد التلميذ تيجيب 19 20 في ال sciences وكيتبع عيسي تيفي، راه غنمشي نقول لكم العيسي تيفي سيروا تفرجوا فيه، حيت داك السيد خلى واحد التلميذ يجيب 19 20. واش متفقين؟ هذوك الاساتذة الاخرين، واحد الاساتذة الاخرين ما ندويش، ما نقولش السمية ديالهم، نتحداهم يجيبوا شي نقاط ولا شي تلميذ كيجيب 19 20. ما كايناش هاد اللعبه. راه واحد القناه، ما نقولش استاذ ولا استاذه باش ما تقلقش، واحد القناة ما لقاوش نقاط ديال التلاميذ ديالهم، بداو كياخذوا نقاط ديال التلاميذ ديالي. بنادم اللي كيدافع عليهم يقول لك لا حكا راه واحد التلميذ صيفط لي هذاك الفيديو وهي دوزات. لا، كايناش هاد اللعيبات. هذوك النقاط ديال التلاميذ ديالي، انا صايبت واحد الفيديو فيه النقاط ديال التلاميذ ديالي، ياك؟ هذا جاب 19، كنفتخر بالتلاميذ ديالي، فرحان بهم. ناض ديك القناة ويتهز ديك الفيديو وتحطو ديالها، زعما ديك النقاط ديالي. واش هذا راه ما كيتسماش؟ لا، غا غلط. لا، على النقاط ديال التلاميذ ديالك ما كيبانوش لك، باش ديك السميه ديال التلاميذ ديالي نحافظهم بالواحد بالواحد. واش متفقين؟ Donc هادشي اللي كاين. Bon courage، الله يستر لكم، تلاقاو في فيديوهات الجايين. صافي.